عليكم، حياكم الله، بخير اخوت، هانيين؟ كلشي بخير، الامور هانيه، نحمد الله نشكره، جزاكم الله خيرا، توحشناكم، ونسال الله عز وجل يجمعنا في رحمته. انتظروا لي انفسكم، صباحكم سعيد.